سلام البنات، كنتمنى كلكم تكونوا لاباس عليكم واموركم هانيه. اليوم جيت باش نبارطاجي معكم واحد لا رينوفاسيون اللي درتها انا واختي بوغ سا كويزين. اون رينوفاسيون اللي فريمون راقيه بزاف وما كتحتاجش خسران بزاف، حيت فريمون اون غاردي لا كويزين اللي كانت عندنا اوبارافون. دونك لي كيسون بقاو هما اون شونجي جوست لي بورت، جوست البيبان والحيوطه بيان سور اللي كان ديال الزليج صبغناهم بواحد الصبغه ديال الزليج كوم سا عطيناها اسبي اللي هو بلون، ونقدروا نلعبوا على لا ديكوراسيون اللي بقينا. بقاو معايا غنوريكم بلوس دو ديتاي. الوغ هي هادي الكوزينه كي كانت قبل، كيف ما كتشوفوا عندها البلاكارات هكا افي ديال الخشب وكويزين ايكيبي. مي هاد الكوزينه راه دوزات بها شي 8 ans. هنا الزليج راه رديتو البال الفوق باج والتحت كله اورانج، ساشون كي هذا كان مدرقينو البلاكارات، من الحيوط اللي كانوا ما فيهمش بلاكارات كانوا كلهم لتحت فيهم اورانج. دونك انا ما كانش عندي اون بيل بريز، مي فوالا هادي الكوزينه. دونك الى غاردي لي زيكيبون. دابا تشوفوا معايا الكوزينه كي ولات ابري. اول حاجه غنبدا بها هو هاد الاورغانيزاتور. فريمون تيهنيك بزاف من الكرارات والشطاطه وداكشي ديال مسح الغبره. دونك كيف ما كتشوفوا فريمون هي اختي دايره فيه فريمون كلشي تينفع بزاف. ثاني حاجه غنقول لكم هي على هاد الحين. انا الكوزينه ديال اختي كانت كلها دايره بالزليج، دوكو بقينا كنفكروا واش نديرو بابي اديزيف ولا شنو نديرو. دونك في الاخر قلنا شويه باش نديرو صباغه. دونك جا الصباغ فريمون غطى هذاك الزليج، دار بحال سامبل وشرينا واحد الصباغه اللي هي كتجي مع الزليج. دونك تقدري ديري فيها ما غيكونش هذاك لو سوسي ديال تقشر لك مع الوقت ولا شي حاجه. دونك الصباغه عادي بحال حيط عندك عادي، ما كانش عندك الزليج. دونك فوالا غنوريكم. الوغ هما هادو لي كيسون اللي قلت لكم عليهم. هاد البيبان هادو كيتسموا بي دي اف. دونك كنا مشينا عند واحد لا سوسيتي كتجيب لي بورت وكتجيب هادو ديال لي كيسون، كتجيب اي حاجه امبورتي. دونك على حسب العبار اللي انت عندك. هنا دارت غير واحد لو فور. هنا ان اوتر كيسون. تما الفوق عندنا ان اوتر فور او كان اون بيزوان ديتيليزي لي دو اللي كانوا عندنا الناس بزاف. هنا الريفريجيراتور ديالها. هذه لا فيسيل. بغيت نهضر لكم على هذا لو بلان دو طرافاي. هنا اوبارافون دابا نحط لكم التصويره، كان عندها ان بلان دو طرافاي اللي ما تقدرش تحط عليه السخونيه، اون بليس بدا تيتابيما افيك لو طون. دونك دوكو كنا كنقولوا غادي نديرو غرانيت ولا ندير بقينا لو كو فريمون غيجي غالي ولا فيو ما غاديش تجي شي حاجه. دونك قلنا شوازي هذا الخشب هذا ديال ايكيا، راه كتباع بلا بلانش كتكون فيها 1.80 متر. قلنا شوازي هذا الخشب هذا. اول حاجه كتحط عليه السخونيه ترانكيلمون، وثاني حاجه لي في ديالو مانيفيك فريمون. لي في ديالو كيكون زوين. حاجه وحده هنا راه قلت لك باقي حنا ما ساليناش لا فينيسيون. دونك غادي يديروا هنايا واحد لا بلان تاهي ديال الخشب نفس اللون ديال الخشب. وهنايا الشرجم. بغيت نقول لكم عاود على هذوك الخاميات هما من ايكيا. كتحط هذاك الفوالاج، كتهبط هذاك الشطاف حتى لتحت. دونك ما تيغمقش لك الكوزينه، و ميم طون تيجي شكل زوين بزاف. انا طلعت دابا باش نقدر نصور حيت ما عندناش الضو بزاف. دونك فوالا هذه واحد لا بلانش حنا حاطينها، واحد لا بلانش دغيا هكا على ود الكرا داك التخربيق. هذه كنا شريناها على ود الماس، مي مالوغوزمون عند ايكيا عندهم غير بتور دو ستوك بوغ واحد لا بلانش وحده اخرى دايره فيها هذيك ديال العطريه بلوس هذيك ديال البوافغ ديال البزار. باغ كونطخ هاد لا بلاك كان عندها ديال 4 فور، ما كانش عندها ديال 5 فور. دونك بصراحه ملي كتجيب هذا اللي كيدير الكوزينات
تيدير لك هو على حسب، يقطع لك على حسب انت اللي بغيتي. دونك كيف قلت لكم الميكانيزم ديال البلاكارات بحال مثلا هذه ما كانتش عندها اوبارافون، دونك تقدر تزيدها. شونجي هذوك لي كيسون اللي داخل انا قلت لكم بلاش ما نشونجيو هذوك لي كيسون، سي جوست لي بورت كي سونج. هنايا باغ اكزومبل المجوره تيكون عندك هذاك لو فران اللي بغيتي دير باش ما تيكونش هذاك لو شوك ديال الطريق. فريمون هاد لو بلان دو ترافاي تيجي مانيفيك. تما كاينه اون لافونت سيشون. هذا لو ريفيتمون مورال تيكون عند ايكيا، كيكون سيباراتور، كديروا هذا غير في بلاصه لو فور وفيه غيكون لي في غير على ود ليطاج وداك التخربيق. دونك حنا قلنا شوازي باش نديروه في هذه البلاصه كامله. سينون لا بغيتي ديرو غير في البلاصه ديال لو فور والبلاصه فيها يكون عندك لافابو تقدر ديرو. دونك فوالا هنايا عندنا دوطخ هذا بلاكارات بحال اخرين كيف ما قلت لكم. هاد لي كيسون ديجا كانوا عندها، سي جوست هادو هما اللي تبدلوا. دونك هاد لي زورغانيزاتور خديناهم من ايكيا بلوتو ماشي ايكيا. دونك كانوا عندها اوبارافون صاحبو كان عندها الانتيريور هذا كان نورمالمون بوطوار، كان هنا فين كيداروا الماء. دونك دوكو حنا قلنا با بيزوان دو بوطوار حيت هي شرات لا ريزير. هاد لو بلان دو طرافاي شتي شحال كيجي زوين بزاف. ديجا سي ليفي ديال بحال باركي غري، بحال الرخام غري كيجي زوين. فوالا هنا بغيت نوريكم هاد البلاكار هذا اللي تحت ليفيي غير باش تاخذوا اون ايدي. واخا هادشي راه باقي ني با انكور بيان رونجي حيت باقي مكملاش الكوزينه. دونك هادوك الشبيكات الكبار فريمون كانوا ديال اللي كيحطوا فيهم البصله والبطاطا، تيكونوا هما 3 اون برينسيپ. جبداتو درتو هنايا تحت ليفيي وجمعت فيه لي برودوي دو نيتواياج و لي برودوي ديال لا ماشين ا لافي. دونك كتبقى اون بون ايدي. دونك هنايا عندنا واحد ليطاجور وحده اخرى بحال هذيك الاخرى اللي فيها لي زيبيس. هنا درت فيها الكتيبات ديالها. سينو هادي فريمون كتبقى زوينه بزاف. هادي ديال ايكيا، ملي كيتسالي الغسيل كدير هاد لو ليفيي مع الروبيني ما بدلاتوش. دونك فريمون كان عندها في الكوزينه الاخرى. هادشي كامل قلت لكم يعني ماشي ضروري تبدل كوزينتك دو ا زد وغطلع لك غاليه بزاف. تقدر تشري لها غير كيلكو اكسسوار. هذا فريمون غتبدلها وغتبان بحال حطيتي شي كوزينه وحده اخرى جديده. دونك هنا بغيت نبارطاجي معكم هاد لي دو زيتاجير اللي انا عجبوني بزاف. هاد لي زو زيتاجير دونك خديناهم من ايكيا وهادو درناهم جوست بور لو رافيتايمون. دونك فري و تيبقى الديكور ديالهم زوين. دونك تقدر تاخذ قريعات هكا كلهم يكونوا مشابهين، دير فيهم لي سباغيتي، دير فيهم لي بات. دونك تقدر تحط فيهم اي حاجه بغيتي. الفورات يعني بزاف الحاجات. انا قلت لكم اختي يعني باقي يلاه بدلات الكوزينه باقا ما دارتش داكشي كامل اللي بغات. مي بوركوا با انا قلت نبارطاجي معكم هذا الشيء باش تعطيكم او موان اون انسبيراسيون بور لا رينوفاسيون ديال اي بيس عندكم في الدار. وتما لتحت في ليطاجير الثانيه درت فيها واحد هذا فين كيديروا الخبز ايتو، فوقها واحد ديال الباكيه ديال لي زويل اسونسييل. دونك فوالا نقربوا هنايا. وهنا لي بلانش اللي كتستعملهم ديما باغ اكزومبل الفطور ولا طابله مونجي بغات تسيرفي فيهم شي حاجه. دونك فوالا اي بويسكو كيكونوا هما باينين. دونك لو مينيموم سي كو دير فيهم واحد لي بلانت هكا باش يعطيوك واحد الديكور. دونك فوالا هادو قريعات هادو تاهما ديال ايكيا. هادو جو بونس ديال كارفور دايوغ هما اللي كاينين هنايا لتحت. راه كاين فيهم الكبير والمويان والصغيور. دونك فوالا هاد الحيط هذا حتى هو كان فيه الزليج. دونك تصبغ كاريمون بالبيض كيف كتشوفوا. فريمون اون ديري الحيط هو مصبوغ، اون ديري ما كانش كاع الزليج. بغيت نقول لكم الا كان عندكم ان بلان دو طرافاي يعني غرانيت ما يمكن لكمش تبدلوا غير البيبان، حيت الغرانيت كيلصقوه بالكولا.
ميزا بار انه ما تيكونش فيه لو شوا بزاف لي كولور بزاف وتيطلع غالي بارابور هذا ديال الخشب. دونك ما تقدروش تبدلوا غير البيبان حيت تيكون كيف قلت لكم لاصق بالكولا، ما تيكونش لاصق بلي فيس. فوالا هذا هو لو ديتاي اللي بغيت نقول لكم. كنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم وتكونوا قدرتوا تخرجوا بواحد الفكره بوزيتيف او لا اون استيوس من هاد لا فيديو ديالي اللي بارطاجيته معكم. الا كنتوا اول مره تشوفوا هاد لا فيديو دونك مرحبا بكم، اشتركوا عندي وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي فيديو تنحطه جديد. وبغيت نقول لكم في امان الله، ميرسي بوكو pour vos encouragements.